طيب بصوا بقى، انا لا لاعب كوره ولا مدير فني ولا محلل ولا مساعد مدير فني ولا الكلام ده كله، تمام؟ انا راجل مشجع اهلاوي وخلاص. يعني انا راجل مشجع اهلاوي صميم، بحب النادي الاهلي جدا، وبحب اشوف الاهلي دايما فايز، وبحب اشوف الاهلي دايما بيلعب حلو، وبحب اشوف الاهلي دايما مقدم اداء كويس وبينزل دلوقتي ياكل الخصوم اللي قدامه، تمام؟ واحنا متعودين منه على كده. انا راجل دلوقتي 38 سنه، انا بشجع النادي الاهلي مثلا من 30 سنه، يعني وانا عندي 8 سنين المفروض ان انا متربي على حب النادي الاهلي، واصغر من 8 سنين كمان. انا راجل دلوقتي مواليد 87. كاس العالم 98 انا كنت حافظ تقريبا ثلاث ارباع المنتخبات اللي موجوده، او اكتر من نص المنتخبات اللي موجوده في كاس العالم. يعني ده بيبين او بيعكس مدى حبي للكوره، ومدى حبي للنادي الاهلي، ومدى حبي اصلا لكره القدم عموما. انت لو دورت ورايا دلوقتي هتلاقيني مثلا يعني مجنون لعب كوره، مجنون بلاي ستيشن، مجنون فرجه على كوره مصريه بقى واوروبيه وحاجات زي ما تقول، قول اي حاجه، اي حاجه متعلقه بالكوره هتلاقيني وراها على طول، فاهم؟ فاللي هو انا كنت عادي بهرب من المدرسه او اخلص مدرسه واروح العب كوره، انا كنت بطلع من الدروس اروح العب كوره، كنت بطلع من الكتاب ايام ما كنت بروح الكتاب، اخلص ما اروحش البيت، لا اروح العب كوره. اللي هو اي حاجه في الدنيا بتتعمل معاها كوره. حلو كده. يعني في اوقات انا كنت برجع فيها البيت الساعه 12 او الساعه 1 بالليل عشان خاطر جاي منين كنت بلعب كوره، حلو كده. وفي الاجازات بتاعه الصيف قبل بقى ما ربنا كرمني الحمد لله يعني واتحمل المسؤوليه واشتغل، انا كنت بطلع في الاجازه بتاعه الصيف ممكن نطلع عادي من بعد صلاه الفجر تقريبا بنص ساعه، انا والعيال ما نرجعش غير قبل صلاه الجمعه بنص ساعه، ساعه الا ربع بالكتير، نفطر وناخد الدش التمام ونتوضى ونطلع على المسجد عشان نصلي الجمعه. فاللي انتم متخيلين انا حبي للكوره عامل ازاي. فاللي هو على اخر الزمن هيجي جيل زي اللي احنا شايفينه ده دلوقتي ويخلينا نكره نشجع الاهلي بسبب الكوره اللي احنا شايفينها. يعني دي تبقى وحشه قوي في جمهور النادي الاهلي. يعني انا نفسي بس لعيبه النادي الاهلي حاليا دلوقتي او عموما الدوري المصري. يعني انا قلت في الفيديو اللي فات انه حاليا سيراميكا كليوباترا اللي احنا كنا بنلعبه دلوقتي بيلعب كرة احسن مننا، النادي المصري بيلعب كرة احسن مننا، بيراميدز بيلعب كرة احسن مننا، الزمالك في وقت من الاوقات والله العظيم بيلعب كرة احسن مننا. انا حاليا دلوقتي قاعد مثلا بكلمكم وقاعد بتفرج على ماتش بيراميدز، حلو كده، بيراميدز والزمالك الماتش الثاني. يا عم انت اهلاوي بتتفرج على الماتش؟ ايوه يا عم انا اهلاوي بتفرج على بيراميدز والزمالك. ايه المشكله يعني؟ ايه المشكله يعني لما نشوف الدنيا التانية فيها ايه؟ انت راجل دلوقتي اهلاوي، اقعد بقى اتفرج على المنافس دلوقتي او الاثنين اللي الواحد فيهم هيلعب قدامك في النهائي، تشوف بقى دنيته عامله ازاي، بيلعبوا ازاي. يعني الزمالك احيانا بيلعب كوره احسن من النادي الاهلي. يعني انا حاليا دلوقتي انا لسه اشوف النادي الاهلي ماسك ماتش من الاول للاخر. يعني انا عايز اقول لكم ان الماتش خلصان استحواذ 51 49 للاهلي. ازاي الاهلي يجي عليه فتره ويبقى استحواذه قدام فريق مصري غير الزمالك او بيراميدز مثلا استحواذ 51 49؟ اللي هو انا مش فاهم ازاي يبقى في فريق مصري ضغطك وبيعمل عليك هجمات واحده واثنين وثلاثه واربعه في اخر 5 دقائق. يعني احنا بالنسبه لنا دلوقتي ابتدينا نلعب 5-3-2 او 5-4-1 من الدقيقه 76 او الدقيقه 77. ليه؟ كل ده عشان جراديشار اللي هو المهاجم بتاعنا خلاص اتصاب وطلع؟ ده مش مبرر. ده بالنسبه لنا مش مبرر. من الدقيقه 76 وبعدين الحكم محمود البنا حسب 7 دقائق او 6 دقائق تقريبا وقت بدل ضايع، صح كده؟ 6 او 7، يعني من الدقيقه 76 لحد الدقيقه 6 بدل الوقت بدل الضايع احنا بنتكلم في اكتر من 20 دقيقه تقريبا او تلت ساعه. بنتكلم في اكتر من تلت ساعه بنلعب فيها مدافعين 5-3-2 و5-4-1. طب ليه؟ طيب بلاش دي، حد شاف كمية المرقعة اللي في الآخر؟ احنا وصلنا الجون كام مرة من ناحية تريزيجيه ومن ناحية أحمد عبد القادر ومن ناحية طاهر لما نزلوا؟ وصلنا كام مرة؟ طيب شطنا بقى من الكام مرة دول كورة على الجون في وسط الثلاث خشبات؟ حد شاف كمية المرقعة اللي في الآخر؟ احنا لسه بنلعب دلوقتي في بطولة السوبر المصري وبنلعب في الدوري المصري، احنا لسه دلوقتي ما رحناش دوري ابطال افريقيا. يعني انتم متخيلين دلوقتي اصلا قرعتنا كمان اللي وقعتنا مع يانجي افريكانز وقعتنا مع الجيش الملكي وشبيبه القبائل، احنا لسه ما اتكلمناش عن القرعه. يعني احنا لسه اصلا ما دخلناش في معمعه ان احنا نتكلم عن الفرق اللي انت هتلعب قدامها في بطوله دوري ابطال افريقيا. انت حاليا دلوقتي مثلا التصنيفات ما بقتش دلوقتي على فكره زي الاول، انت تصنيف اول فيه تاني وتالت ورابع، ما بقتش بتقابل فرق ضعيفه. يعني انت كان ممكن يكون في الاول خالص معاك فرقه او اتنين جامدين مثلا في المجموعه، تنزل مثلا تصعد اول او تاني من واحد فيهم. وايه، احنا بقالنا كام سنه بنصعد بالعافيه. انتوا متخيلين ان احنا كنادي اهلي متخيلين بقالنا كام سنه بنصعد بالعافيه وبنتائج بنستنى نتائج الفرق التانيه عشان نصعد بيها؟
انتوا شفتوا وصل بينا الحل لحد فين؟ ان احنا الاهلي بنصعد باقدام الفرق التانية، بقالنا كام سنه بنصعد مركز تاني بالعافيه، بصرف النظر بقى بنوصل بقى ربع النهائي، بنوصل نص النهائي، بنوصل النهائي، ده مش موضوعنا. بس الفرق دلوقتي ان انا ما بوصلش برجليا، لا ده انا بوصل برجلين نتائج الفرق التانية. اديني عقلك. ما عادش في جمل بتتلعب، ما عادش في تمركز، ما عادش في تسليم واستلام، ما عادش في تلاتات ومربعات كده ومثلثات ومربعات وسبعات وثمانيات وهات وخد، والتمركز بقى كويس وتحرك بدون كوره وتشوف مكانك فين والدنيا فين. ما عادش في الكلام ده كله. يعني احنا حاليا دلوقتي معلش، انا دلوقتي بوجه رساله لكل جمهور الاهلي بالنيابه برضو عن كل جمهور الاهلي ايا كان، اللي حضر الجيل بتاع اوائل الالفينات بتاع ابو تريكه وبركات وعماد متعب وفلافي وحضري ووائل جمعه ومحمد عبد الوهاب الله يرحمه، من بعديه سيد معوض وجilberto وكذا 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 وكذا. انت ما تستناش الجيل ده يحصل تاني، لانه لا انت هتستنى كتير، ولو فرضنا واستنيت كتير الجيل ده مش هيتكرر اساسا. الكوره والمتعه اللي كنت بتشوفهم قبل كده على فكره، احنا جه علينا مرحله ايام ما كان الجيل ده موجود كنا بنقول قبل الاهلي ما ينزل اساسا يلعب قدام اي فريق، الفريق ده مثلا احنا ما كناش بنقول يعني يا ترى النتيجه هتطلع كام، يا ترى الاهلي هيطلع كسبان كام. يعني احنا بنتكلم دلوقتي مثلا في انه المنافسين اللي كانوا بيلعبوا قدام الاهلي يا رب يا رب صبحنا، هما كانوا بيدعوا الدعوه بتاعت محمد ثروت في الفيلم بتاع ساعة حظ باين ولا ايه، او ساعة رضا حاجة زي كده، المهم ما علينا. احنا بنتكلم دلوقتي في انه الفرق اللي بتنزل تلعب قدامك بتقول يا رب يا رب صبحنا وربحنا وقدام الاهلي ما تفضحنا. يعني اللي هو انت لو كلت مثلا واحدة ولا اتنين لحد ثلاثة انت كويس، يعني انت لو جبت في الاهلي جول وخسرت مثلا 2-1 او 3-1 يبقى انت كده باشا وسلطان زمانك. انما انت بتتكلم دلوقتي في انك انت نازل الاهلي اساسا من قبل ما ينزل، المنافس اللي قدامك بيبقى نازل نفسيا خسران واحد قدامك وساعات اتنين كمان. يعني انت في اوقات كتير جدا الاهلي ممكن لو نزل ممكن يدي الفريق اللي قدامه عادي جون، وكده كده عارفين ان احنا هنكسب في الاخر بقى واحد واثنين وثلاثه واربعه، هنجيب اجوان، هنجيب واحد واثنين وثلاثه واربعه وخمسه وساعات سته. الاهلي كان بيكسب اربعات كتير وخمسات كتير وستات كتير، لدرجه انك انت كنت بتبقى نازل عارف ان الاهلي في اول ربع ساعه ممكن يحط اتنين في اي منافس قدام الاهلي خلقه ربنا ايا كان انت مين. الاهلي ما كانش بيعتمد جوه الملعب وبره، جوه مصر وبره مصر. انتوا متخيلين حاليا دلوقتي احنا بنبقى قاعدين على اعصابنا ان الاهلي ممكن يخش في جول؟ انتوا عارفين ان الاهلي بقى له تقريبا دخلنا دلوقتي في 12 13 او 14 ماتش ما طعناش مش باك نظيفه. والمفروض ان اللي واقف جون مين؟ حارس مصر الاول من 2018. ازاي؟ ما تسالنيش. فاللي هو مفيش تحليل بقى للماتش. انا مش زي ما قلت في الاول، انا بقى مش محلل، مش مدير كوره، مش مدير فني، مش مساعد مدير فني، مش مدرب، انا ماليش دعوه بالكلام ده كله خالص. بس انا واحد من مشجعين الاهلي اللي من حقه يفرح شويه باداء ومتعه النادي الاهلي، ومع المتعه معلش يا ريت حط شويه والاهلي يكسب بسكور، يكسب مسريع، يحط واحد واثنين وثلاثه واحنا لسه في الشوط الاولاني. ايه المشكله؟ عادي يعني ما فيهاش مشكله والله، ما فيهاش مشكله لما اطمع ماتشين ثلاثه ورا بعض الاهلي يعمل اداء كويس، يفرح العين ويكسب بفرق واحد ولا اتنين كمان. ايه المشكله يعني؟ يعني انا مش طالب كتير، انا بس عايز ايه؟ يعني حاجه كده من ريحه الجيل القديم، مش كله، حاجه بس منه.